My name is الشرف بالعربي. I am from الخنادق. L'âge 33. او هاد الجهة ناسا. في يوم من الأيام في الزمن يحصل الصياغ أقرأ في المدرسة وأصدقائي سر الله دنيتي كانت لي سابقة. اسمي أحمد، أنت ما اسمك؟ هي حبيت حب وما كانش من نصيبي. نصيحة لكم يا شباب ديال قاعد كتقلب على شي عقوبة. اسمي أحمد، أنت ما اسمك؟ انا المجرب. واتساب الداري. أخي المغربية، أختي المغربية، في المدرسة خاصها تكون بلاصة ديال العلم والتربية، ولكن في المغرب ولات مسرح للحزن. 4 في 2. لا، فيه ولا زائد؟ في. لا، زائد. أنا عندي مع زائد. أكثرية مع الضواو هنايا. واخا. راه تندوخ والله، راه الضو تيدوخني، راه الدماغ تيسخون شوية. 8 زائد 2. 8 8. زائد 2. 8 زائد 2. اي. 8 زائد 2 10. و2 زائد 8. 2. زائد 8. 11. اه، هي هذيك. في 2025، اعتداء على أستاذة هاجر بأرفود. وزيد هجوم رئيس جماعة الأستاذ داخل القسم. أقدم رئيس جماعة محلية على اقتحام مؤسسة تعليمية وهدد أستاذا يشتغل بها بالطرد والتنقيل من المؤسسة. ما دفعتيش الباب. دفعتو، حليتو، دفعتو، هرستو ودير اللي بغيتي. صحيح. اه صح. مرحبا سيدي. القراية والشهاد واللي ما كيقراش fuck you من الاخر. في المغرب، المدرس شتمه وأراد أن يطلب ولي أمره، فقال له: روح جيب الحمار تاع أبوك. فلم يخالف التلميذ أمره وحضر إلى المدرسة على ظهر حمار أبيه. يجيب حمار ديال با، غيمشي يجيب لي حمار. ما كتدخلش العقل هذا. الحمار دخل بوحده، كيف مش دخل المدرسة لقى الباب محلول. المركز الثاني، سنة 2024، مجموعة من التلاميذ للمدرسة سيدي بن سليمان هجموا على المدرسة بسبب الامتحانات. تشوف غير الدخلة نتاع المدرسة بعدا كي دايرة. شنوي خلوي ويدور في البور، شوف البابور طويل. قال لك ريمو تيريلو ارجو ونقدر نسياكم، انا عايش حياتي في ساندلو، انا نجري هما مورانا، باعوا العشرة بلي بيليمو، حشومة عليكم محشومة. ايوه، شكون العيان، انا ولا هما؟ في المركز الثالث، سنة 2022، حادث مقتل تلميذ بسبب الخوف من الأستاذ. هما كانت عندنا حصة في المساء عند الاستاذة ديال مادة الاجتماعيات. المهم دخلنا عندها اليوم كباقي الايام. المهم بدات كتعرض كل واحد بحال دائما دروس شفويه. المهم نوضات دوك 10 تلاميذ بحال هكاك. جات في النوبة ديال التلميذه، ناضت بحال هكاك تقول لها الاستاذة عرضي. الدريه من كثرة الارتباك ديالها، فهمتي، تخلعات بحال هكاك. اصلا هي مريضه بالقلب. ناضت ما حسات براسها شوية حتى قالت لها الاستاذة عرضيه، الدشره تخلعت وهي طاح. صافي، طاح اللي طاحت، طاحت على راسها. من تما كتبان لك البنت ما بقاتش في الوعي ديالها، صافي.